Bonjour mes chers élèves, toujours avec l'unité 2, l'homme et l'environnement. Cette fois-ci avec le chapitre 3, la santé et l'environnement. Ce cours est lié au tronc commun lettres et sciences humaines. Introduction. La santé et hygiène sont des concepts anciens, initialement de portée plutôt individuelle grâce à la prise de conscience de nombreux phénomènes interactifs entre la santé et l'hygiène du milieu et d'une nécessaire dimension collective. Ils ont évolué progressivement vers les notions de la santé publique, d'environnement, de santé environnementale et d'écologie. Avec le développement économique, démographique et technologique, la pollution devient de plus en plus un grave problème menaçant l'humanité. هنا في الانترودكسيون لا سونتي هيجين بالنسبة لكل ما هو النظافة والسلامة البدنية، فهي عبارة عن الكونسيبت اللي هي قديمة. الإنسان منذ القدم يحاول أن يحافظ على صحة جيدة ونظافة، ولكن في البداية إذا كانت عندنا واحد المعرفة لهذا الدومين أو لهذه المفاهيم بشكل فردي، كل فرد يعتمد على نفسه من حيث النظافة ومن حيث صحته. ثم بعد ذلك تطور هذا المفهوم لننتقل من هذا المفهوم ديال الصحة والنظافة بشكل فردي إلى مفهوم لا سونتي بوبليك، يكون عندنا واحد الحماية مجتمعية، ما نركزوا على الأفراد، نركز على المجتمعات، على التجمعات السكانية، يكون عندنا واحد الانفيرونمون مشترك نظيف سليم، وبالتالي نتحدث عن جسم سليم في بيئة سليمة. إذا عندنا مفاهيم ديال السونتي انفيرونمونتال أو الديكولوجي، يكون عندنا واحد البيئة اللي هي سليمة من الملوثات، سليمة من المواد التي تسبب مشاكل لصحة أفراد بشكل عام. avec le développement économique كما شفنا ديجا ديموغرافيك وكذلك تكنولوجيك، عندنا هذا التلوث اللي كيتزاد يوما بعد يوم، يسبب إذا مشاكل صحية بالنسبة للإنسان ويهدد حياة البشرية. Comment peut-on lutter contre les épidémies? Quels sont les effets de la pollution sur la santé et l'environnement؟ إذا فبطبيعة الحال مفهوم الصحة هناك ما يسمى les épidémies، الأوبئة التي يمكن أن تجتاح مجتمع معين أو العالم بكامله. غادي نشوفوا كيف يمكن محاربة هذه الأوبئة، ثم بعد ذلك الفقرة الثانية سنرى تأثيرات ديال هذه البوليسيون على الصحة وكذلك على الأوساط البيئية. Premièrement, la lutte contre les épidémies. Les épidémies sont imprévisibles selon mon خيال. هاد les épidémies أو الأوبئة في الغالب إذا كتكون غير منتظرة، كتظهر بشكل فجائي، في الغالب كتكون مميتة في العدد كبير من الناس قبل أن تختفي. Et quel que soit l'endroit de la planète où ils surgissent, nous sommes tous potentiellement concernés. خاصة العالم الذي نعيشه حاليا، أينما كنت في الكرة الأرضية فبطبيعة الحال ظهور وباء في منطقة معينة فكلنا معنيين بهذا المشكل ديال هذا الوباء. avec la mondialisation du transport aérien, un microbe peut faire le tour du monde en moins de 24 heures. كما رأينا في هذه الأيام هذو المشكل ديال كوفيد 19. بسبب هذه لا موندياليزاسيون كنعرفوا أن هناك تنقلات جوية بواسطة الطائرات، آلاف الطائرات موجودة بين دول العالم. ان ميكروب واحد الجرثومة معينة ممكن تدور تنتقل في العالم من دولة إلى أخرى وتنتشر في العالم بأكمله في أقل من 24 ساعة، باعتبار هذه الكونيكسيون اللي كاينة بين دول العالم. Si certaines épidémies concernent des maladies connues depuis longtemps, grippe, fièvre jaune, choléra, oncoروجيون. بطبيعة الحال هناك مجموعة ديال لي زيبيديمي ديال هذه الأوبئة اللي هي معروفة منذ القدم، مثل الغيب، الزكام، فيفر جون، ثم الصفراء، ثم الكوليرا، ثم الحصبة. كلها أمراض معروفة سابقا. Beaucoup sont provoqués par des agents pathogènes récents. هناك كذلك أوبئة أخرى اللي هي نتيجة ديال هذه لي agents pathogènes. هناك عوامل
اللي هي ممرضة اللي كتكون في الغالب ce sont des microbes, bactéries ou des virus. Donc parmi ceux identifiés depuis les années 70 on peut citer les virus du sida, du SRAS أو المعروف ب SARS, coronavirus SARS, de l'hépatite C, coronavirus ou Ebola, et récemment jusqu'à l'écriture de Céline, le coronavirus COVID-19 qui propage partout dans le monde et qui affecte plus de 2 millions de personnes et plus de 150 000 morts en 3 mois seulement. Donc هاد الأمراض أوبئة معروفة يعني منذ السبعينات كفيروس السيدا، كذلك سارس، هيباتيت سي التهاب الرئوي من نوع سي، ثم كورونا فيروس اللي ظهر يعني منذ 2002 يعني في الصين تحت مسمى يعني سارس. كاين ايبولا الذي رأيناه مؤخرا تقريبا سنة 2014. ثم بطبيعة الحال حاليا ما رأينا بالنسبة لما يخص كوفيد 19 إلى حدود كتابة هذا الأسطور، إذن فهاد كوفيد 19 يعني احنا حاليا في الكونفينمون بسبب هاد كورونا فيروس اللي هو يعني كي بروباج بارتو دون لو موند كي يفيك يعني ملايين من الأشخاص. يعني وصلنا حاليا أكثر من 2 مليون ديال لي بيرسون اللي هما توشي بهذا الفيروس ديال كوفيد 19. عندنا حاليا يعني أكثر من 150 ألف حالة وفاة يعني في ظرف أقل يعني من 3 أشهر فقط. فهذا الفيروس أو هذا الوباء ينتقل بكيفية يعني جد خطيرة، حيث أنه ينتقل عبر الهواء من شخص إلى آخر. دونك برومييرمون غادي نتعرفوا على بعض لي ميكرو اورغانيزم باثوجين اللي كتسبب هاد الامراض هادو. بطبيعه الحال ما يمكنش نشوفوا جميع الانواع، فقط سنقتصر على بعض الانواع خاصه فيما يخص البكتيري ولي فيروس اللي هي يعني الاكثر كتسبب اكثر في هذا المشكل ديال الاوبئه التي تنتشر يعني بين البشريه. دونك il s'agit d'êtres vivants dont le parasitisme est la caractéristique commune et qui sont capables de proliférer dans un organisme supérieur, en provoquant chez ce dernier des troubles de santé plus ou moins graves. Donc بالنسبة لهاد الميكرو اورغانيزم باثوجين إذا عندها واحد الخاصية مشتركة ديال أنها كتكون متطفلة، يعني تتطفل على الأورغانيزم سوبيريور أو مثلا عند الإنسان، إذا فهي تتطفل على جسم الإنسان محدثة إذا مشاكل صحية حيث تتكاثر بداخل جسم الإنسان، يعني تهاجم أعضاء وخلايا الإنسان مسببا مشاكل صحية قد تؤدي في بعض الأحيان إلى الموت. On peut classer ces organismes dans les grands groupes suivants: les virus, les bactéries, les champignons, les protozoaires, les vers, les insectes, etc. Et dans ce cours on va concentrer sur les deux premiers, donc غادي نركزوا على les virus et les bactéries. Donc, concernant les virus, sont des agents pathogènes extrêmement petits, visibles seulement au microscope électronique et qui ne peuvent se multiplier qu'à l'intérieur d'une cellule vivante. Donc بالنسبة للفيروس على هذه الخاصية أنها لا تتكاثر إلا داخل خلية حية، يعني إذا عناصر أو sont des organismes très très petits visibles seulement au microscope électronique. donc لا ترى إلا بالوجه الإلكتروني كما قلنا، تتميز بهذه الخاصية أنها فقط تتكاثر داخل الخلايا، يعني لا يمكن أن تتكاثر في الهواء أو خارج الجسم. Lorsqu'une cellule a été attaquée par un virus, il se transforme bientôt dans sa totalité en un amas granuleux de nouveaux virus prêts à infecter de nouvelles cellules. donc عندما يدخل الفيروس إلى الخلية، فهذه الخلية بطبيعة الحال تعمل على إنتاج فيروسات جديدة، فذلك حيث يعني هذا الفيروس يقوم بإدماج الخاصية الوراثية ديالو يعني مع الخاصية الوراثية ديال الخلية المستهدفة، فيغير طريقة عمل هذه الخلية حيث تقوم بعملها اليومي العادي، فهي تعمل بنشاط آخر اللي هو إنتاج فيروسات جديدة. هكذا إذا يتم القضاء على هذه الخلية بإنتاج أعداد كبيرة من الفيروسات، وهكذا إذا يكون انتشار الفيروس كبير جدا داخل الجسم. Donc des exemples ديال هاد لي فيروس، أن لو فيروس دو l'hépatite A يعني الالتهاب الرئوي من نوع A،
سي لاجون دون سي مالادي إبريد. دونك هاد لو فيروس هذا هو اللي كيسبب هاد الالتهاب الرئوي من بين يعني الأمراض قديمة جدا والتي تنتقل عبر المياه l'une des plus fréquentes يعني الأكثر انتشارا كذلك يعني منذ القدم. Alors que le type BCD se transmet par transfusion sanguine ou divers types de contacts entre les individus. إذا هاد A ينتقل عبر الماء كما قلنا يعني أوساط مائية، بينما هناك أنواع أخرى ديال الهيباتيت بي سي دي مثلا فهي تنتقل عبر الدم أو يعني في التقاء بين الأفراد عن طريق الدم أو عن طريق إفرازات أخرى. La maladie est endémique dans certaines régions chaudes où le virus survit plus longtemps dans l'eau. Il se transmet par voie oro-fécale. Donc l'hépatite A يعني يمكن أن يكون مرض مزمن في بعض المناطق اللي هي ساخنة، حيث أن في هذه المناطق هذا الفيروس هذا يعني كيعيش مدة أطول في الماء، التمبيراتور يعني دافئة بالنسبة للماء فيعيش مدة أطول وبالتالي يمكن أن يبقى مدة أطول في هذه المناطق. دونك كما قلنا il se transmet par voie oro-fécale يعني ممكن يدوز في ليزاليمون في الماء التغذية بصفة عامة. دونك البنية ديالو بطبيعة الحال فهي بنية بسيطة يتكون واحد البروتين بي جي. عندنا الاي ار ان يعني المادة الوراثية ديالو عبارة عن خياط من اي ار ان دونك بسيط، ثم واحد الكبسيد واحد الغشاء ديال هذا الفيروس. ثم عندنا سكون ابيل لانفلونزا. دونك كو لي بيسين بو accidentellement contribuer à la transmettre car le virus est très abondant dans le mucus nasal. دونك بالنسبة لهذا الفيروس ديال الانفلونزا اللي هو واحد النوع ديال الزكام في هذا الحال ينتقل خاصة في البيسين يعني أثناء السباحة خاصة شخص إلى آخر. علاش؟ لأن هذا الفيروس هذا يعيش ميكوس نازال يعني المادة الموجودة في الأنف بطبيعة الحال أثناء السباحة هذه المادة تنتشر في المياه والفيروس إذا ينتقل بسهولة بين الأشخاص يكونوا مع شخص مريض بهذا الانفلونزا نفس المسبح. ثم الكورونا فيروس سارس أو SARS pneumopathie mortelle apparue en Asie fin de 2002 et répandue dans le monde en 2003. دونك هذا الكورونا فيروس ديجا واحد النوع ديال هذا الكورونا فيروس كان منذ 2002 يعني ظهر في الازي الصين ثم بعد ذلك انتشر في باقي العالم في 2003. ولكن بطبيعة الحال التأثير ديالو ماشي بحال الكورونا فيروس ديال اجوردي كوفيد 19 اللي هو اخطر من الانواع السابقة ديال كورونا فيروس. Donc sa transmission est aérienne, mais la présence du virus infectant dans les urines et les fesses des malades montre que la voie hybride est également possible. إذا بالنسبة لهذا الفيروس دونك فهو ينتقل كذلك عبر الجرين يعني كيكون في البول كيكون في الفضلات ديال المرضى وكذلك يعني ممكن أن ينتقل عبر الماء. بالنسبة للكوفيد 19 اللي هو نوع من هذا الكورونا فيروس اللي ظهر حديثا donc c'est un nouveau type de coronavirus apparu en décembre 2019 en Chine plus dangereux فأنتم حاليا تعيشون هذا المشكل plus dangereux par sa transmission aérienne incroyable donc ينتقل بشكل يعني لا يصدق من شخص إلى آخر qui affecte essentiellement la voie respiratoire إذا يستهدف الجهاز التنفسي ديال الإنسان بالدرجة الأولى وتبين حديثا أنه يستهدف كذلك سنتر النيرفوس ممكن أنه يصيب لنا الجهاز العصبي المركزي سواء على مستوى الدماغ أو كذلك على مستوى النخاع الشوكي دونك فهو خطير جدا. لهذا أنصحكم بالبقاء في منازلكم حتى يعني يجوز هذا الوباء وعدم ترك فرصة لهذا الوباء للانتقال والبقاء أكثر. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.